السلام عليكم ورحمة الله. صباح الفل، مساء الفل، على حسب الوقت اللي انتم بتتفرجوا علينا. في يوم جديد وحلقة جديدة، وتعالوا نفتح الحام الجديد بتاع اللوفت داخل الغية. مش هقول لك اول يوم هنفتح لهم، لا، الحام ده بقاله بالظبط كده بتاع يومين ثلاثة مفتح له، فهم شلة اتنين مصممين على تحت. ابتديت اللي انا افك الخرجة اللي هم بيقفوا عليها، وخلاص مفيش خرجات اللي هم يقفوا عليها، في شلة اتنين بيتشعبطوا في قلب الجنب، ولازم انا افتح لهم شباك اللوفت عشان يحبسوا قشر بندق وسكروته، والباقي بينزل تحت، بس مسافه ما بفزعه بيطلع يحط عضه فوق. قبل ما نخش في اي حاجه، طبعا بنحب نشكر الناس كلها وبنحيي الناس كلها اللي بتتصل تطمن علينا، اللي بيكتب لنا كلمه حلوه على دماغنا من فوق. فاحنا دلوقتي مفتحين للحام بتاعنا اهو، لو واضحين حاطين لهم الشواره دولت، الشوايه بتوع الغيه، مستنين بس الدنيا شويه كده يحنوا، وبعد كده نبدا نفتح لبيتهم، وبعد كده نفتح للتانيين. فكل ده هنعيشه مع بعضنا واحده بواحده. تمام يا رجاله، فاحلى مساء على الناس كلها، فابقوا معنا راجعين. ورجعنا لكم تاني يا جدعان. دولت حمام الغيه كله احنا يعتبر فتحنا له، فيش الا ثلاث حمامات بس هم اللي مقفلين عليهم. الابيض الابيض ده كان عزلان كده وصحته مش عجباني، فقلت له رايح شوية. والاتنين الحلس دول والبقى هم دول بتوع الغية اللي فوق. تعالوا بقى احنا نشوف الباقي الدنيا معاه. ايه جات لك الجنونة ولا ايه؟ انسى بس الشغلات كده اهو، لان دلوقتي حام انت مثبته من تحت اللي بنشتغل معاه اللي هم بس ايه، يحفظوا حته الظهر ويحفظوا الحمامتين بتوعهم اللي فوق، دولت اللي احنا بنشتغل معاهم. لكن بعد كده، بعد ما اللي هم يطمنوا في قلب الغيه ويحطوا باطمئنان، يبقى انا خلاص كده هشيلهم من قلبهم كده اهو، من وسط الحمام ده، وليهم تعامل تاني. فاحنا مع بعضنا كده هنقول لك ايه اللي بالظبط اللي بيحصل. الحمام ده مهدر بقى معايا خلاص، طلع هنا شبع وبيتكلف كلفه في قلب البيبان، كانوا متربين تربيه مصاطب، ففي اللي بيتلف جامد وفي اللي هو مثلا ما بيلحقش الكلفه كامله. فانت دلوقتي مثبتهم في قلب البيبان، فكل واحد بياخد الحتنه بتاعته او بياخد قبضه الكلفه بتاعته، فبيبداوا اللي هم يقلشوا معاك ويقدروا الريش. ده دلوقتي على واحد، ده عليه بتاع اتنين لتلاته، هو السن بتاعهم ده خلاص. الحلس ده ابو الجنان كله ما بيلمش في قلب حمام. الشخشل ده على واحده، الشخشل ده على اتنين، اللوطاطي ده عليه بتاع تلاته. العنبر الاسمر ده موقف رم، طبعا بفتح له. الريحاني ده برضه عليه بتاع تلاته، ده مهدر كتفين خالص. القمري ده من ضمن الحمام اللي كان سايب تحت. الاسطوره ده نفس القصه، الشخشل ده على اتنين لتلاته، الاسطوره ده نفس القصه. طيب دولت اول ثلاثه كده اهو، العنبري ده كده كده من العيال الصغيره اهو، ادي اول ثلاثه. سيبك من العنبري الاسمر ده، العنبري الاسمر ده من العيال ايه الصغيره. الحمام ده يستريح بقى دلوقتي كده لغايه ما اللي هو ايه يقفل الصمم معايا. دولت خلاص بالنسبه لهم كده موضوعهم انتهى. ماشي يا رجاله، دولت بس كده يدوروا شويه في قلبهم، وبعد كده هنفتح لكام واحده تاني. تمام يا رجاله، ابقوا معانا هنرجع لكم تاني. ده البنفسجي يا جدعان اللي كنت بديله الحقن، الدنيا بقت تمام. القشر بندق ده لسه برضه ايه الجنونه ماسكاه على تحت، مش عايز يقعد، فواحده واحده ايه معاه. القطاطي ده الاشغال، القطاطي ده اهو هنفتحه. البنفسجي ده والفحمي، اتنين دولت الحلص دولت. القشر بندق ده برضه رايح شويه كده عشان كتفه برضه متخدد. الاسترالي ده، الشخشولي، البوازه، الاخضر، عاد معاده، السكريته ده برضه كتفه مش شايله، الابلع الابيض ده، الاخضر ده، الدباني ده، الفحم ده اللي كنت بديله حقن. هما دلوقتي يعتبر الحلس،
والبنفسجي والسكرته دولت كتفهم هيبتدي اللي هو يفك معاه مع الحمى مع التشاميس هيفك معايا. وده خد تاني ده الاسترالي ده والشخشل الاحمر التاني والاسترالي الابيض ده. ادي العنبره حبس اهو العيل الصغير. بص انا بفتح لهم بيبانهم وماليش دعوه بيها، يعني انا بفتح البيبان اهو يطلعوا يلبسوا في قلب الحمام. طبعا الحمام بيفضل ايه بتاع الغيه ده يفضل يصرخ عليهم ويجبر عليهم برده ايه لسه ما اطمنوش فبيقلقوا وبينزلوا على تحت. لكن واحده واحده كده اهو هنبتدي بقى اللي احنا نشيلهم من الحمام ده، بس لما ايه يطمنوا يعتبر في قلب الغيه بتاعتهم. وكلفتهم كلفتهم في قلب البيبان اهو، يعني في الاثنين دولت ما طلعوش ماليش علاقه بيهم. وده لسه ممكن ايه بنفسجي ده نفتح له ويقدر يشيل نفسه يطلع على الضهر. يلا ابو البنفسجيات الحمد لله اهو. بص قادر يشيل نفسه. طبعا ده بتختبر فرد الحمام اللي بيبقى كتفه متخدل منمل محلول، كل ده بتجربه تحت شبكة المراية. قادر يشيل نفسه تمام، مش قادر خلاص ريحه دلوقتي. ماشي اهو. طبعا هما بيبقوا اخر حاجة طبعا برضه بتبقى مفتاح لهم وبراحتهم خالص. ادي البنفسجي اهو بين الطرفة دي للطرفة دي. وادي بقيتهم في وسط دول. طبعا انت ايه على قد ما بتقدر كده تفضلش بقى مخيلهم قدامك عشان يطمنوا، ومنهم برضو بايه بيحفظوا بعضه، يعني حمام الغية على الحمام اللي هو انت حاطه جديد ده كلهم يحفظوا بعضهم اهو. الشخشول ده اللي بتاع الغية اهو مفرفرينه خالص. دولت ابتديت اللي انا ايه افتح لهم، يعني كنت شغال واحد واحد اتنين اتنين كده اهو، لما جيت لقيت كام واحد كتفهم وقف وخدد رحت فاتح لهم بمرد الله كلهم في قلب بعضهم. اول يوم فضلوا مغلبينهم مش عايزين يطلعوا بس الجوع عرس عليهم راحوا ايه طالعين. كان فيهم حمام برده لغايه والله الساعه 7 و8 بالليل ما كانش عايز يطلع. فيهم هم اللي هو السكرته والقشر بندق دولت يعتبر فتحت لهم الشباك وماسكهم من تحت من قلب اللوفت. حمد ده اقول لك بقى قاعد معاه بمنتهى السهوله ليه؟ حمد ده انا ما كنتش بلف، يعني حمد ده بتاع اللوفت ده لما كانوا بيطلعوا هنا وهم زغالين كنت بسيبهم يتدشروا براحتهم، بس مسافه ما اللي انا قلت يلا بقى وخلاص اللي هم يمسكوا بعضهم كنت بقف لهم هنا ما كنتش بخلي حاجه اللي هي ايه تطلع تحط هنا من غير لف فرد حام من غير لف طاره جنبهم، عشان كده قاعدين ومش هايبين من الغيه بتاعتهم، لان هم اصلا وهم صغيرين يعتبر دشارهم كله كان على يعتبر الاربع تجنب بتوع الغيه. سيبهم كده مع بعضهم، يعني انا قبل كلفتهم بشويه كده ادورهم في وسط الحمام ولم ادورهم في وسط الحمام ولم كده، يعني انا ايه الايام دي شغال ايه قبل ما انا اقفل على الحمام بتاعي بشويه ب10 دقايق ولا اي حاجه ادوروا في وسط الحمام شويه يقعدوا لهم 5 دقايق عضه وبعد كده اروح لمهم على طول اهو. الصلاه على النبي. حلس ده من تحت اهو مجنون اهو. بص هتلاقي في حمام ايه اهو. بص طالعين نازلين اهو
عشان حامضوا يفضلوا يسرقوا عليهم. سيبهم بقى شوية كده براحتهم وبعد كده روح ايه لممهم ومقفل عليهم. تمام رجالة؟ لو سبتهم تحت كده اهو هتلاقي ايه، لو نزلنا تحت كده مع بعض كده هتلاقي ايه فيهم كام واحد. بص بقى اهو، يلا بص على فوق اهو، بص كام واحد دول. انا بخيلهم من تحت بس، يعني انا بخش لهم بنغزهم من تحت اللي هم يطلعوا، بس انا شلت بقى خلاص الرفوف دي بتاعتهم خلاص شلتها، يعني مفيش ولا رف ولا اي حاجه كده اهو، بس عشان خاطر لو فرد حام ضاعر مني ولا اي حاجه بفتح له الضرفه دي بيحبسوا من هنا يا اما دي اهي. ده انا ناسيها كده اقفلها لهم عشان مفيش فرد حام ايه يحبس منها. فحبينا اللي احنا نوضح لكم والله كل حاجه كده، النفس بس اللي انا كنت اسيبهم قدامكم واحد واحد كده، بس كان غصب على الواحد لان برضه ايه الكام واحده اللي كتفهم اتحل ده كانوا مزعلين الواحد بمرض الله، بس الحمد لله ربنا ما يجيبلناش حاجه وحشه. تمام رجاله، فهم بقى اللي خلاص اللي اطمن كده كده اللي هو ايه يصرخ على الضهر. برضه لما يقعدوا مع بعضهم كده شويه بحيث اللي هو ما يبقاش ايه غراب على بعض. وبعد كده بقى انت التعامل معاهم واحده واحده، يعني التعامل مع بقيه الحمام ده اللي هو الجديد ده هنتعامل معاهم واحده واحده واقول لك بيمشي معاهم ازاي، لكن حته التثبيت الحمد لله ما فيش الا الاثنين دولت. الاثنين دولت يحفظوا البيبان كويس ويحفظوا الارضيه ويطلعوا وينزلوا على بابهم، لما يكون واحد كده كده هيلاقي اخواته كلهم بيطلعوا هيطلع غصب عنه، بس هو بيبقى متربش شويه ما عنديش اي ايه مشكله. ده كان الفيديو بتاعنا النهارده يا جدعان، اتمنى ان انا اكون بسطتكم معايا كده زي اللي احنا الواحد برده انبسط وبرده بقى حاجه تبسط اللي هو قعد الحمام ده بمنتهى السهوله. فبرده عشان الناس اللي هي بتقول لك الحمام مش عايز يقعد، لا هي بالعقل عليه مفيش حاجه اسمها الحمام مش هيقعد، الحمام مطرح ما بتحطه هتعرف تقعده. تمام يا رجاله، فده الفيديو بتاعنا النهارده، فانتظرونا ان شاء الله من جديد لجديد. كان معكم كوتو ادم ابو عمر، والسلام عليكم ورحمه الله، يا احلى ناس في الدنيا.